بسم الله الرحمن الرحيم. سمير مستشار العلمي فرصة لنا تجربة الكرة الشاطئية والتنظيم ديال الكرة الشاطئية. فالحمد لله حنا دابا عالجنا المنظمة ديال الدار الكبرى، والحمد لله كما كتشوفوا هاد الملعب هذا هو دابا اختارينا المساحة هادي عين الدير، وكنشكروا على السيد العام والسيد الوالي الدار البيضاء سطات، جهة الدار البيضاء سطات، يعاونونا الحمد لله وما بخلوش علينا، ومعنا من اول دقيقة حتى لاخر دقيقة. والامن ديال عين الدير، السيد الباشا، السيد رئيس مقاطعة انفا والسيد والي جهة الدار البيضاء سطات والسيد عامل انفا مقاطعه انفا، الحمد لله وقفوا معنا كاملين حتى تحط هنايا البطولة دابا الجهوية ديال عاصمة الدار البيضاء كانت بنجاح الحمد لله. الاطوار ديال لعبنا ثلاثة ديال الدورات، الجمعة السبت الحد اللي فات، ودابا الدورة الرابعة الحمد لله كما كتشوفوا هما الفريقين اللاعبين. باقي دابا جوج ديال الفرق اللي يلعبوا دابا مع جوج فرق اخرين، غادي تسالي الدورة هادي ومن بعد العيد ان شاء الله عندنا الاربعاء والجمعة والسبت والحد ان شاء الله باش ترفع الستار على هاد البطولة، باش تعطى البطل ديال جهة الدار البيضاء الكبرى اللي غادي ان شاء الله غادي يمشي للبلاي اوف، تما غادي يطلع ان شاء الله في القسم الوطني الاول. الحمد لله الحكام في المستوى، متمرسين، المناديب حتى هما، الناس ديال عصبة الدار البيضاء الحمد لله كيشتغلوا بواحد المستوى عالي، وكنشكروا حتى الجامعة اللي غادي ان شاء الله غادي هذا الفطور الانجاز ديالو، وحتى ما نساوش المقاول اللي معنا واحد الخدمة كبيرة انه استطاع انه يحط لنا الملعب، واخا باقا الجامعة يعني في طور اعطاء الموافقة النهائية على الملعب باش يكون ان شاء الله او يكون يعني في عين الدير، يعني دائما في شاطئ عين الدير، ونتمنى ان شاء الله ننجحوا وحنا في خدمة الجامعة الملكية بالنسبة ديال الدار البيضاء الكبرى وجميع الاسر وجميع يعني اللي يحتاج راه الاشارة. الحمد لله عندنا تجربه في التنظيم وجبناها من الصويرية ومن اسفي، الحمد لله الامور كلها بخير وعلى خير. وعاوتاني كنشكر السيد الباشا، السيد رئيس مقاطعه انفا، السيد والي جهة الدار البيضاء سطات، والسيد عامل مقاطعه انفا، شكرا جزيلا.